هناك مفهوم آخر هو الاكتيفيتي. الاكتيفيتي موضح يعني يمكن توضيحها من خلال المعادلة التالية. لاحظ أن السي اي هي تمثل concentration of species، بالمول ديسيمتر -3، والسي ستاندرد يعني concentration of 1 mole decimeter -3. هاي الواي is الاكتيفيتي coefficient، هاي تمثل الاكتيفيتي coefficient of species. نلاحظ هنا مهمة انه نلاحظ الاكتيفيتي coefficient تعتمد على تراكيز المواد المتفاعلة والناتجة. يعني الاكتيفيتي coefficient تعتمد على التراكيز. عندما يكون تراكيز higher species high concentration معناها راح تكون الجزيئات are close together and tend to interact more. This is extra يعني complexion definition of equilibrium constant. وبالتالي اللي نفهمه مثلا عندما تكون المواد احنا يفضل ان تكون دائما الجزيئات تكون متعادله. ليش؟ حتى هنا يكون الانترا molecular forces relatively weak والshort range and can be neglected يعني as particular concentration. من خلال under condition of negligible interaction نلاحظ انه coefficient activity can be assumed to be unity for all species and by substituting concentration for activities. يعني ولذلك نعبر عنها هي بالتراكيز للاكتيفيتي. ذلك الاكوليبريم كونستانت هو يمثل تراكيز المواد المتفاعله الناتجه على المتفاعله، وبالتالي السي اي هي concentration of species. In this general case of equilibrium constant for the reaction is therefore simply found by combining نجمع concentration of reactant. يعني دائما هو شو يمثل الكي كونستانت؟ هو يمثل الكومبينيشن جمع بين تراكيز المواد الناتجة والمتفاعلة بوحدات هو المول ديسيمتر -1 at equilibrium or distinct dimensions equilibrium constant. However لذلك الاكتيفيتي coefficient cannot be approximated to unity، لا يمكن تمثيلها بوحدة بالنسبة للأيونز at higher concentration as the electrostatic forces نتيجة للقوة التجاذب الإلكتروستاتيكي بين them become important. طلاب هذا فالشرح موجز للأندر الإكوليبريا والكونديشنز اوف الاكوليبريم واللي وضحتها انا من بدايه المحاضره. قلنا احنا عندنا في حاله التوازن دائما يكون تراكيز المواد الناتجه هي مساويه الى تراكيز المواد المتفاعله. بالاكوليبريم يكون النظام في حاله الستيدي ستيت دائما احنا نقول اذا كانت الدلتا جي هي ماينس معناها النظام سبونتينوس، واذا كان بوزيتيف معناها نون سبونتينوس، وهذا يترتب عليه انه التفاعل راح يكون باتجاه امامي او اتجاه عكسي. ايضا ولدنا مفهوم اخر انه الكي هي تمثل الاكوليبريم كونستانت وتمثل هو ناتج المواد تراكيز المواد الناتجه على تراكيز المواد المتفاعله. واذا كان النظام في حاله توازن دلتا جي تساوي 0 معناها الستاندرد جيبس فري انرجي هي مساويه ماينس ار تي لين كي. وعندنا مفهوم اخر ايضا كلش مهم اللي هو الايكوتنت. هذا الايكوتنت واللي هو يمثل ايضا تراكيز المواد الناتجه عن المتفاعله وهو مساوي للكي كونستانت. وايضا وضحنا انه الكوفيشنت اكتيفيتي هي تعتمد على تراكيز المواد المتفاعله لكل للمواد الناتجه والمتفاعله. ولذلك احنا دائما نفضل ان تكون الجزيئات في حاله متواعده حتى نقلل من الالكتروستاتيك يعني فورسز بين المولكيولز، وبالتالي نستطيع ان نخلق في الجو ايجابي لعمليه التوازن. دائما ايضا انا اشرت له انه دائما اللي وضحته انه قلنا الاكتيفيتي كوفيشنت هي ما لها اي وحدات بالنسبه للايونز اذا كان بتراكيز عاليه بسبب الالكتروستاتيك فورسز between them become important. وشكرا جزيلا. ان شاء الله بالمحاضره الجايه ناخذ الكاسز solid and pure liquid
وأيضا ناخذ الفيزيكال ترانزيشن وناخذ الثرموديناميك داتا فروم كي، وبالتالي أيضا ناخذ الستاندرد انثالبي اوف فابورايزيشن. وكل هذه المواضيع إن شاء الله راح ناخذها المحاضرة الجاية، وأيضا ناخذ اللي شاتيلا برنسبلز وما علاقتها بالثرموديناميك إن شاء الله بالمحاضرة الجاية راح أشرح لكم إياها بشكل أبسط وأسهل. وشكرا جزيلا.